واش عارف علاش المغرب ما تيبغيش يجاوب؟ بكل بساطة حيت المغاربة عارفين راسهم مزيان وعارفين قيمتهم اش كتسوى. وعلاش المغرب يجاوب؟ حنا ولاد بلاد عندنا تاني اقدم مملكة في العالم من ناحية الحكمة والتاريخ ديالها. الا جينا نهضروا على التطور، راه عندنا اسرع قطار في افريقيا والعالم العربي ككل من ناحية السرعة والدقه والمتانه ديالو. والا سولتيني على العلوم، غتلقى عندنا اقدم جامعه في العالم. كاين عندنا جامعه القرويين، اصل المعرفة والفقه والعلوم. بطبيعة الحال الا جينا نهضروا على الانجازات، كاين عندنا اسماء بوجيبار، الامراة المغربية والعربية اللي مشات لناسا وتبطات فيها، وكاينين الالاف منهم. بطبيعة الحال إلا جينا نهضروا على الدين، المغرب يحتل المرتبة الأولى عالميا في حفظ القرآن الكريم. بطبيعة الحال الأصالة والروحانيات كاينين ديما في دمنا. بطبيعة الحال إلا جيتي سولتني على الرياضة، العالم كامل كيعرف أنه المغرب أسود الأطلس، فخر العرب وإفريقيا عموما في مونديال قطر 2022. ودابا عرفتي علاش المغرب ما تيبغيش يجاوب؟ بطبيعة الحال حنا عندنا تاريخ وحضارة ومستقبل، والقادم أفضل. ما تنساش دير like وخلينا commentaire وقولينا كيفاش كيبان لك انه المغرب افضل البلدان. السلام عليكم.